بشو عم تفكر شوريا؟ ولا شي. إحساسي بالقلق مو طبيعي اليوم أبداً. ما بعرف شو عم يصير معي. من إمتى أنا بفكر هيك؟ هاي! انت بدال ما تساعديه لابنك رايحة عم تساعديهم لإلهم؟ انت بدك ياني اقتلك مع هدول العالم؟ يلا لشوف احكي. خدي مهك يلا. نتمنى الخير. مهك خدي أمي اسحبي بسرعة. يلا حبيبتي امسكي. يلا اسحبي. يلا مهك يلا مسكي. يلا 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 يلا. يلا بنتي يلا. بتمنى حياة سعيدة لإلكم. لا تخافي احنا معك. لا تخافي. انتبهوا، ارجعوا لورا فورا. عم قلكن ارجعوا لورا والا رح اقتله قدام عيونكم مثل ما قتلته لابي وما سالت عليه ابدا. ليكني اذيته. ارجعوا لورا. ماما تعي ساعديني، بترجاكي ماما تعي ساعديني. بترجاك لا تأذيه. حنيف تعال هون. لا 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 تأذيه. انت كيف بتعضني؟ بدك ياني اقتلك؟ انت كيف بتسمح لحالك تهدي الطفل؟ انت اذا عندك جرأة تعال واجهني. هي اسكتي. يا ماما ساعديني، بترجاكي ساعديني. ماندار اترك الولد، روح من هون فورا يلا. ماشي انا رح روح واترككم، بس اول شيء تعالوا معي ولا تحكوا ولا كلمة، والا ما رح اتردد لحظة بقتل نيف. رح اقتله قدامكم وما رح ارحمه ابدا. طيب رايحين. امشوا قدامي يلا. هلأ صار وقت المراسم. بتمنى لكم حياة سعيدة. ايه شديها منيح. خدي اربطي عمك كمان. شو ناطرة؟ يلا استعجلي. اسمعني، نحن ما بنقدر نأذيك ابدا. اتركه لنيف. معك المصاري خدهم وروح. بوعدك انه ما حدا رح يلحقك. ليك انا غلطت وقت حاولت اني اعمل هذا الشيء وما عاد عيدها. هلا ما حدا بيقدر يوقف بوشك. بترجاك اتركه. مهك بنتي. يا بنتي أنا غلطت غلطة كتير كبيرة لما ما صدقت كلامك. لا يا عمي بترجاك لا تقول. خلصنا بقى تمثيليات وكذب. اسكتوا. ماما نيف ليك بترجاك اسمعني شوي ولا تأذيه. شوريا انت وينك شوريا؟ يا شوريا عم يتوتر كل شوي، بتمنى ما يصير شي سيء. نحن نفذنا كل طلباتك بس انت ما تركته لنيف. هي وقفي. وانت اسكت بقى. بابا بترجاك انه ما تقتلني. نيف نيف
تعال هون. انت شو عم تعمل؟ لا يلا اتركون. ماندار انت عم تغلط هيك. ماما نيف ماما. صدقوني لو كان معي وقت زيادة كنت تسليت فيكم كلياتكم، بس هيك رح اتأخر. رحلتي بعد شوي ولازم سافر. لا ما رح تروح، بدك تدفع ثمن أغلاطك هون وعن قريب كتير. لو سمحت بابا خلينا نروح من هون. لا تبكي حبيبي، أنا رح أبعتك لعند أمك الحقيقية. أنا بوعدكم يا جماعة إنه ما حدا رح يقدر يتعرف على جثتكم بعد شوي. يا ريت لو بقدر ضل وشوفكم كيف عم تموتوا، بس أنا بعتذر منكم لأنه بتأخر على موعد طيارتي. ماندار ما رح تتوفق وبدك تموت عن قريب كمان. خلصنا حاجة كلام فاضي بقى، رح تشوفوا كيف رح تموتوا كلياتكم بعد شوي. ماندار ماندار. هاد واحد ما عنده رحمة. مدام ما ضل عندي حطب. ايه رح اجيب لك. شو بكره هي العادات كلها، مظاهر ما بعرف امتى بتخلص. بترجاكن سامحوني كلكن، كل هاد بسببي أنا المسؤولة. جولي خلص، هذا الحكي ما بفيد بشي هلا. روقي شوي. ماما عن جد نحن رح نموت هلا؟ لا ما رح يصير لنا شي. ماشي. يا جماعة ليش ماندار كان عم بيقول إنه ما حدا رح يقدر يتعرف على جثتنا؟ شو هالريحة هي؟ حدا بيعرف شو هالريحة؟ رح يحرقنا. عمي شو نساوي؟ حاولوا تفلتوا حالكم. لبين ما يجي حدا ويحس عليكم صدقوني رح تكونوا احترقتوا وفحمتوا، ويمكن تكونوا اختفيتوا على الأخير. بس أنا وين حطيت الكبريت هلأ؟ لو سمحت حط لي بهذا مي. معقول نموت هون وما نقدر نطلع؟ عمي لا تقول هيك، لو سمحت لا تقول هيك، رح نطلع. مهك انتبهي. انتبهي، يا مهك تأذي حالك. ماما انت هيك رح تأذي حالك. ما رح يصير لي شي. ماما مهك لا تأذي حالك. ديري بالك ديري بالك على مهلك. نيف بعد شوي. بسرعة مهك بسرعة بسرعة شوي. يلا على مهلك. بالكم عنيف. اقعد هون، يلا اقعد لا تتحرك. عمي ايه هذا شريط تليفون، هو طالع لبرا. هاد تليفون مو؟ اكيد في تليفون بهاي الصناديق هون. دوروا. يلا يلا بسرعة دوروا عليه. يلا يلا تليفوني انكسر وقت كنت عم بتخانق معه لماندار. لازم نلاقي جهاز تليفون. يلا بسرعة دوروا منيح دوروا. أنا بنصحكم تحلوا مشاكلكم دائما بالتفاهم والرواق كمان.
ايه قول. انا لقيته هاتي يلا هاتي. يلا. ليش عم تطلب مصاري كمان؟ بعثت لك المصاري وكل شيء طلبته، لا تتزاكى علي. سامعة شيء؟ ايه سمعاني منيح. ايه يلا معناتها رح اتصل بالشورية. يلا. الرقم المطلوب مغلق. شو صار؟ تليفون شوريا مغلق، شو رح نعمل هلا؟ رح اتصل بخالتي. لا تتصلي، لا. كارونا من امبارح ما أنا منيحة أبداً، لا تتصلي فيها. بعد ما رحتي شوريا وافق إنه يتزوج آرشي لأنه معصب. نحن لازم نطلع من هون ونمنعه إنه يهرب. جربي إنه تتصلي على الرقم الأرضي. صار فيكن تكملوا المراسم، تفضلوا. يا ابني، ايه مدام؟ رد على التليفون، شوف مين عم بيتصل فينا بهالوقت. ماشي. الو، مين معي؟ خلي شوريا يحكي معي، كتير ضروري. بسرعة روح. بس انا ما عم بقدر اسمعك. خلي شوريا يحكي معي، الموضوع مهم. يلا طيب. استاذ، اتصال إلك وضروري كتير كمان. هلا وقت يحكي على التليفون؟ ما بتفهم؟ خالتي، مو مشكلة. الو. شوريا انا مهك. الو شوريا الو، مين معي؟ شوريا انا مهك. الو. ابني شو عم يصير؟ شوريا انا مهك. الو. شوريا اسمعني منيح، ماندار حبسنا بالبيت اللي ورا المطعم، لو سمحت تعال بسرعة. نحن بالكوخ والبواب لونها ازرق، كلنا بخطر. تعال بسرعة شوريا، بترجاك تعال. مهيك. مهيك. شوريا أخي. ستي أنا ما بدي فوق، أنا خايفة كتير. شو اللي عم بيصير؟ مهك. مهك.
يلا امشوا، المكان ما نو آمن. اطلعوا لبرا، اطلعوا من هون بسرعة. يلا نيف، يلا بسرعة. بسرعة اطلعوا يلا. بسرعة يا جماعة. وين مهك؟ يلا. चाहे यारा खुशियाँ हो जाए अब मैं से हम दिल में तू जगा दे ये फासलों को कर दे तू कम मांगी मांगी दुआ मांगी أنا بحبك مهك، ما بقدر أشرح لك قديش حياتي كانت بشعة بدونك. أنا آسفة كثير. أنا آسفة لأني ضليت بعيدة عنك كل هالوقت مع أني كنت قدامك. أخيراً أنت رجعتي لي يا مهك. أنا فكرت إني خلص خسرتك طول العمر. آخر سنة مرقت كانت كتير سيئة علي، كنت عم موت من جوا. كل يوم كنت عم أقنع حالي إنه أنت مو مهك. أنا آسفة كثير شوريا، حياة نيف كانت بخطر. هذا السبب اللي خلاني أكون بعيدة عنك حتى بعد ما تذكرت. أنا كثير آسفة، بس بوعدك إنه بعمري ما بعد عنك شو ما صار. أنا بحبك. बरसों से चाहा है जो वो चाहत है तू चाहत है तू आँखों में ख्वाब है जो वो ख्वाब है तू ख्वाब है तू. شكرا يا بطل، لو ما اجيت نحن كنا متنا هلا. أنا ما عملت أي شيء، أنا بس بدي إنه أنتوا تضلوا بخير. أنا كتير فرحانة إنكم اجتمعتوا مع بعض، كتير حلو إنه رجعتوا. أنا مبسوطة فيكم كتير. بعرف إنكم مبسوطين كتير وبدكم تحكوا مع بعض، بس نحن لازم نمشي من هون بسرعة. يلا امشوا. أفرا. إيه مدام؟ هلأ اللي اتصل كان كتير ضروري ومهم، حتى أعطيت التليفون لشوريا يحكي. شوف شو عملت بهذا التصرف. شو بيعرفني؟ كانت وحدة عم تصرخ وتطلب شوريا وكتير ضروري. وحدة؟ أنت كان لازم تسألنا. عن جد إنك ما بتفهم. روح من هون. ألو. هو عم يقول كانت وحدة عم تصرخ وطلبت انها تحكي مع شوريا. ما في غير مهك ممكن تعمل هيك. لازم تكون ماتت واندفنت من زمان. بتمنى ما يكون ماندار خرب كل شي هالمرة. مو معقول. إن الرقم المطلوب مغلق. فيكي اتصل بالمطعم لشوف. ممكن شوريا راح لهنيك. شو اللي عم يصير؟ شو بدكم يعني أعمل أنا؟ يا حكيم ما بعرف شو بدي أقول لك، بس أنت شايف شو اللي صاير. يعني ما شفتوه أبداً؟ كيف بيقدر شوريا يعمل فيني هيك؟ أنا ما رح أسمح له إنه يدمر حياتي أبداً. بنتي ما تخافي بنوب، ما رح نسمح يصير أي شيء يزعجك. شوريا ممنوع يتركني، ممنوع. ماندار كان هون، انتبهوا كتير منيح.
انت بطل كتير يا شوريا كنا، بس انا رح ورجيك كيف رح خلي نيف يلي هو اكبر المعجبين فيك ما عاد يحترمك باقل من ثانية. ماما شوفي، يلا ماما. دقيقة نيف. اخ يا عيوني، انتبهوا على نيف، انتبهوا. تعال ابني، تعال. غلطنا وقت فكرنا انك تغيرت، لازم تضل كل حياتك بالسجن. انت اكيد حاسس بالضعف هلا مو هيك؟ لسه ما شفت شيء. لازم تتعاقب على كل اخطائك اللي عملتها وتقضي كل حياتك بالسجن. هي لانه قتلت امه لنيف، وهي لانه قتلت ابوك، وهي لانه انت استغليت محبة امك لإلك وحبستني عندك سنة كاملة. لو تحاسبت من البداية ما كانت وصلت الأمور لهون وما كنت قدرت تساوي هيك. وكان أبوك ضل عايش وكان كل شيء اختلف وانت ما كنت تجرأت تعمل كل هذا الشيء. انت عم تضربيني؟ بعدي عني، اوعك تقتليني. يلا قوم. سامحيني يا مهك. أكيد رح سامحك، شي أكيد. ما تخاف ابني. أنا خايف. سامحيني، بترجاكي سامحيني مهك. ايه ماشي، بس قبل ما سامحك لازم تعرف وتحس قديش خليت حياتنا كلنا تكون كئيبة وتعيسة، وقديش جرحتنا وقت طعمت عمي وخليته يضل بالفرشة. لازم تحس اللي سويته. حاسس هلا؟ مو هيك؟ اللي موجوع هلا مثل ما وجعت امك بسبب تصرفاتك الغبية. انت قتلت ابوك قدام عيون امك بدون ما تفكر بمشاعرها يا جمال. أمي أنا غلطت يا أمي رجاءً، إلي لأن توقف بقى. لسه ما خلصت، أنت لازم تدفع ثمن عذاب نيف كمان. ابنك نيف حاولت تحرقه هو وعايش مو هيك؟ وهي كان نيف. اهدي شوي، أنا بعرف إنه أنت بدك تعاقبيه بإيدك، بس ليك الشرطة جاية بعد شوي. رح أهدى، بس بالأول بدي إياه يعتذر من كل الموجودين هون. يلا قوم. قوم. يلا لشوف اعتذر من امك. أمي رجاءً سامحيني، أنا غلطت كثير، سامحيني. قوم. لا تخاف. اطلب منها السماح، خليها تسامحك لأنه حرمتها من بنتها سنة كاملة. أنا آسف، سامحيني. اعتذر منه كمان، واعتذر من ابنك لأنه بيضل بالأخير ابنك، ومع هيك أنت عاملته بطريقة ما بيعملها أي أب مع ابنه. يلا اعتذر منه، اعتذر من نيف. يلا نيف، ابني نيف، بترجاك سامحني يا ابني. لا تخاف. قوم. خليتني ضل بعيدة عنه سنة كاملة لحتى تخبي أفعالك وأخطائك. هو دائما كان عم يحاول يخليني استرجع ذاكرتي، بس أنت اعتذر. يلا اعتذر منه. أنا آسف شوريا، أنا عن جد كتير غلطت معك، سامحني. يلا بسرعة، مسكوه. يلا قوم. رسولة هالمذنب.
هو قتل ابوه وغرق الجثه كمان. ومن سنة قتل مرته فاندانا وأخفى الجثة كمان. أمي بترجاكي ساعديني، لازم تساعديني، أنا مو ابنك، ساعديني. كنت شاهدة على الجريمتين، أنا بكون أمه وبعرف إنه خبى جثة أبوه بخزان المي، خدوه من هون وخلوه يضل بالسجن. أمي وأنتِ عم تغلطي هيك. قدامك سنين طويلة تقضيها بالسجن. يلا خدوه. يلا. إذا بتحبوا فيكن تقدموا إفادتكم فوراً. إيه أكيد، منجي أنا ومرتي مهي. سيدي بس لحظة، رح نزوركم ورح نشهد، منجي على المركز. بس مهك سيدي دقيقة لو سمحت. مهك القصة تسكرت خلص، أنت ليش عم تفتحيها؟ شوريا، نحن لازم نحكي قبل ما نشهد، وثق فيني، أنا بعرف بالضبط شو عم ساوي. سيد كنا مو مشكلة، رح نخليه بالحجز هالكم يوم ومنجيب الجثة من مكان مو مخبيها ورح نبعتها على المشرحة كمان. طيب ماشي، خلينا نروح على البيت هلا. خالتي أنت اتصلي بالكل يجوا لهنيك. لا، منروح على دلهي القديمة على بيتنا. بس ليش؟ لأنه أرشي موجودة ببيتك. شو يعني؟ هلا امشي وأنا بحكي لك. يلا. ما عاد فيني اتحمل شوريا، ما بسمح لك تعاملني هيك. شوريا شوريا شوريا، وينك؟ رد علي. مدام شو صاير معك؟ قولي لي كل شيء منيح؟ شوريا وينه؟ انا ما بعرف، الاستاذ شوريا ما اجى لسه. ليكي لا تتزاكي علي، قولي لي شوريا وينه هلا؟ مدام رجاء صدقيني. أرشي رجان، هاي الحقيقة، أخي مانو هون. فهمني هلا شو اللي ممكن يكون في أهم من زواجه. طيب وين راح شوريا؟ ما بعرف لوين راح، خليني أتأكد، رح أتصل بكانتا وشوف. ألو، يعني هو عندكن؟ إيه تمام، مثل ما توقعت ببيت خالتي كانتا. شو راح يعمل هنيك؟ ما بعرف، ما قالت لي شي غير هيك، خلينا نروح. ليش راح لهنيك؟ يا حلوة لا تروحي وتتركينا طول ما أنا عايشة. معناتها كمان وعديني إنك تعيشي 200 سنة. ماشي؟ أنت بطلي الحقيقي مو؟ رجعت ولقيت بنت. لأنها بتكون حياتي وكان لازم لاقيها. لازم تنتبه عليها هالمرة كتير منيح. بوعدك رح اهتم فيها أكثر من حالي كمان. اشتقنا لك كتير. لا تزعلي، اللي صار مو بإيدك أنتِ. بتمنى انكم تسامحوني، محبتي لابني عامتني وخسرت كل شي كنت بملكه. ما هيك رجعت لعائلتها وهالشي ريحني. ماما قولي لي ليش الكل هون عم ينادي لك مهك مع انه انت بتكوني امي وانت اسمك فاندانا؟ مو مهم ينادوا لي مهك أو فاندانا، بس دائما نذكر إنه أنا أم ولنيف. ماشي؟ ماما انت بدك تتركيني وتروحي شي؟ انت قطعة من روحي، أنا مستحيل أتركك أبدا. لوين ما رحت أنا رح أخذه لنيف الحلو معي. يا روحي خليك مع ستك هلأ، أنا لازم روح لأني عندي شغل ضروري. مستني، وعديني هلأ إنه بعمرك ما بتتركيني لحالي أبداً. ايه نيف ما رح تتركك أبداً، بس في عندها شغل لهيك هلأ تعا معي وهي بتلحقنا.
فيكي وآرشي رح يوصلوا لهون. قولوا لنا شو الخطة هلأ؟ اسألي ما هيك خالتي. شو يا مدام؟ خبرينا شو بدنا نساوي هلأ؟ في عنا دليل قوي ضد آرشي، ليش ما بدك تخلينا نستخدمه؟ أنا ما عندي وقت لأشرح لكم شوريا، رجاء اهدى. كيف بدي اهدى يعني؟ مفكرتيها مزحة؟ آخر سنة آرشي كانت عم تخدعني، هي كسبت ثقة عيلتي وقدرت تكسب ثقتي أنا بالكذب كمان، وفوق هيك كنت رح أتزوجها. أنا ما عم أطلب منك إنك تسامح آرشي أبداً، بس هي مانا ماندار، بيفهم بس بالعنف، أما هي بتخطط. شوريا، آرشي كانت عم إنها تقتلني وتتزوجك، وإجت لعندك وقدرت تكسب ثقة عيلتك كلها، وهي قدرت كمان تكسب ثقتك. انتوا الاثنين كنتوا رح تتزوجوا اليوم. فكر منيح، أكيد ما رح تستسلم أبداً، وكمان ما رح تتراجع بسهولة لحتى تقدر إنها تكسب معركتها الأخيرة. أنا بعرف إنه مشاعرك تجاه آرشي ولا شيء. أنت بتعرف منيح إنه أنا بوثق فيك، أنا بوثق فيك أكثر ما بوثق بحالي، وأنا بعرف إنه آرشي قدرت تخدعك لأنه في عندها خبرة بالخداع. شوريا، نحن لازم نلعب هاي اللعبة مثل ما هي بتلعبها. شو اللعبة؟ نخدعها مثل ما خدعتنا. إذا هلأ نحن منروح ومنخبر الشرطة إنه هي حاولت تقتلني من قبل وإنه هي قتلت حبيبها السابق، لازم يكون في عنا دليل وإثبات، وهي رح تقدر تحمي حالها، وبهالطريقة ما رح تنحبس أبداً. هي آرشي خطيرة أكثر من ماندار. أكيد. بعد ما هي حاولت إنها تقتل نيف، راحت واتهمت أبوها بالقصة، وكمان قدرت تقتل حبيبها وتخفي جثته بشي مكان. عرفت هلأ قديش هي خطيرة؟ إذا تدخلت الشرطة هلأ هي أكيد رح تختفي، وبعدها رح تقدر رح تكون حذرة، ومستحيل إنه نقدر عليها. لحتى نتغلب على آرشي لازم نستعمل نفس ذكائها. طيب فهمنا عليكي، بس شو لازم نعمل نحن؟ في خطة، بس قبل هالخطة لازم بالأول آرشي توثق فينا. رح قلها تركت العرس لأنه في حالة طارئة. بس شو هي هالحالة هاي؟ أمي بيدي شو بها؟ ستي خير. ستي شو صار؟ بيدي خير أمي. بيدي شو صار لك؟ جيبوا مي بسرعة بسرعة. أنا رح جيبوا لها مي يا أمي. يلا. أنا رح أتصل بالدكتور فورا. أنا رح أتصل، رح أقول للدكتور. خذ شربها مي بسرعة. شوريا بسرعة. ستي وهلا بتعرف شو هي الحالة؟ كيف كانت التمثيلية؟ بيدي، معقولة أنت تعملي فينا هيك؟ انبسطت انك بخير ستي. شوريا، وينو شوريا؟ آرشي بنتي بتمنى انه تسامحيني، تعبت شوي وفكرتها جلطة وبسبب توقف عرسك، ولهالسبب حكيت مع الكل وكان بدي اشوفهم قبل ما اموت، لهيك اتصلت بشوريا. طيب ليش لسه عايشة؟ أنا قصدي ليش ما رحتي على المشفى؟ مو قلتي صار معك جلطة؟ ايه بنتي صح، أنا كنت مفكرة إنه هي جلطة، بس إجا الدكتور لهون وفحصني وقال لي بسيطة، تشنج بالكولون. تشنج بالكولون؟ ستي كلياتنا خفنا عليكي. منيح اللي مرقت هيك. سلامتك. شوريا انت ليش تاخرت لهلا يا شوريا؟ ها؟ آرشي آسف. آرشي أنا بعرف إني جرحتك مرة تانية، بس آرشي صدقيني هذا مانو غلطي، هن ما فيهم يشوفونا مبسوطين. ولحتى ينزعوا قصة عرسنا على الآخر اتصلوا فيني لأجي لهون.
بس هلا أنا ما عاد رد عليهم أبدا، وما رح يبعدونا عن بعض، مستحيل. سيد كورانا. أيوة. أنا رحت لحتى أجيبه، لهيك تأخرت. بدي أعطي بيت حماي السابقين درس ما رح ينسوه. زواجنا هلأ وهون، ورح يتسجل عند المحامي. ها؟ بس سيد كورانا، رجاء بلش بالإجراءات فورا شوريا. لا ما بقدر اسمح بهالشي، أنا ما بقدر أتحمل. ما عم تفكر بحفيدتي الحلوة، حلوتي رح ينكسر قلبها، أنت ما عم تفكر فيها. لا شوريا لا تعمل هيك. شوريا روح على بيتكم واعمل اللي بدك اياه هنيك. اصلا هو كل عمره ما بفكر غير بحاله. شوريا ما بتخجل على حالك، روح على بيتك واعمل اللي بدك اياه، روح من هون يلا رجاء. على السريع قبل ما يعملوا شي قصة من قصصهم لحتى يمنعوا زواجنا، لازم نتزوج فورا. شوريا شو عم تحكي؟ ما بيصير تتزوج بهي الطريقة. حلو، وانت واقف معهم هلا؟ مو بالعادة. انت بتوافق على اي شيء انا بقوله فيكي، شو اللي تغير هلا؟ بتشك بقراري؟ قول، احكي، ليش ساكت؟ هنن اهلك شي؟ نهال انت شو عم يصير معك يا بنتي؟ ما فيني شي. تفضل. لا مو قادرة أتحمل. هلا مهك أكيد بتكون عم تتعذب، عم تتزوج وحدة تانية وببيتها كمان. أنت ما عندك قلب. أنا مو قادرة أتحمل. شكلها زبطت الخطة. تفضلي وقعي. شوريا رح ابعث لك شهادة الزواج بهاليومين. يلا خلينا نروح على بيتنا. يلا. حلو يا سلام، ايش ضبطت الخطة. هي الخطة كتير سيئة، أنا ما بقبل فيها. شوريا لا تتصرف مثل نيف. وأنتي حاجة تعطيني أوامر. بتعرفي شو عم تطلبي مني أعمل؟ ما رح وافق. أنا بعرف كتير منيح شو عم أطلب منك، ماشي؟ وثق فيني لأنه هاي الخطة أفضل خطة. رجاء شوريا امشي معي للآخر، بترجاك. قلتلك مو موافق. قديش كان صعب نعيش بعد عن بعض، وخليك متذكر إنه آرشي السبب. لهيك ما رح نرحمها أبداً شوريا، ولازم نشتغل مع بعضنا كفريق. بترجاك ادعمني ووقف بصفي شوريا. أنا كرمالك بعمل أي شيء ممكن، بس تأكدي إني مو مرتاح. كنت مفكرة رح يكون احتفال كبير وعرس ضخم ورتبنا كل شيء، بس انتو شو عملتوا؟ تزوجتوا ورجعتوا لعنا. ليكي خالتي، نحن سجلنا زواجنا وهلأ آرشي معنا بصفتها زوجتي. معقول ما ترحبي فيها يعني؟ أنا بعرف كتير منيح إنه أمي تعبانة، الدكتور قال ما لازم تتحرك وما لازم تقوم من التخت أبداً. وهلأ رحبي بآرشي لو سمحتي. ايه شوريا ليش لا؟ بما انه انا وحدة من العيلة رح اعمل كل شيء بدك اياه. يلا. يلا ابني فيكي. يلا. اهلا وسهلا.
تفضل. عشرة 9 8 7 ليش انقطعت الكهرباء هيك؟ ليش لون الخطوات على الأرض أسود؟ كيف صار هيك؟ مستحيل يصير هيك إلا إذا كان في شي مانو مزبوط ابني. بتكون الحنة مخلوطة بشي مو طبيعي. خالتي شو عم تحكي انتي؟ ارشي لا تتضايقي، معقول ما انتبهتي وقت اللي اشتريتيها؟ خالتي هذا الحكي مانو منطقي. ارشي بتكون مرتي، ما بدي اياها تنزعج ابدا. هي مرتي، رحبي فيها يلا. خالتي شبك شو ما سمعتيني؟ أرشي إجا وقتك. أنتِ عملتي كتير مشاكل وهلأ إجا الوقت لحتى أنا وشوريا ندفعك الثمن. كان بدك تتزوجي شوريا مو هيك؟ وهلأ بوعدك إنه رح تتذكري كل خطوة وكل كلمة صارت اليوم.